ما كاين غير لي برومو. شوفوا معايا هذا برومو اليوم، حتى هادو غيكونوا في البرومو ديال اليوم، وهاد لي ديزاين اللي هنا كاملين تقريبا غيكونوا عندنا اليوم في البرومو. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم على خير؟ اموركم 5 نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. فيديو جديد وموسم التخفيضات مازال ما سالاش، عاد غيبدا من ماغازان كونفور عند ليكونس. اليوم عندي لكم واحد التشكيله واعره بزاف. اليوم وجدت لكم بزاف ديال لي زارتيكل في البرومو ما شاء الله، يعني تشكيله زوينه. واليوم غتكون لكم بواحد الثمن حصري، ثمن ناقص على الثمن باش دازت. وكيف كنقول لكم دائما، يعني حنا ديجا من الاول كنعطيكم ثمن زوين، ومين كتكون عندنا البرومو راه شي حاجه خياليه. خليكم معايا ما تمشيو فين، وكملوا معنا لا فيديو حتى الاخر. وابار البرومو البنات، هاد لا فيديو غندير لكم في مسابقه، بما ان باقي ما سهلش الله نديرو معكم شي لايف بحكم الوقت. هاد لا فيديو غتكون عندكم مسابقه، غنختاروا فائزه من لي كومونتير. وما غنقولش لكم لا ديروا كومونتير واحد، حيت حتى حد ما كيلتزم صراحه الله، وما غاديش نبقى حاضيه شكون اللي دار واحد، شكون اللي دار جوج، شكون اللي دار 10. دبر راسكم. المهم انا ديك الساعه ندير لكم السحب من لي كومونتير، وليسونسيال هو تشوفوا على عينيكم، يعني الشفافيه والمصداقيه كيف دائما كندير معكم في لي كومونتير. سي بون البنات، والسحب ان شاء الله غادي يكون في اول لايف غادي نديرو لكم، وان شاء الله قريب وبزاف. يلا والبنات، شنو غيكون في الكادو؟ كلشي كيتسائل شنو غيكون في الكادو هاد المره. خليكم معايا اكيد نتعرفوا على الكادو ديال الرابحه بهاد الفيديو. كيف قلت لكم السحب هاد المره غيكون من لي كومونتير د هاد الفيديو، يعني اي وحده بغات تشارك يكتفي تخلي لنا كومونتير تحت هاد الفيديو، وديك الساعه اللي فيها رزق واللي مكتب لها تربح معنا هاد المره غادي توصلها ان شاء الله ربحه. يلا البنات شاركوا وبقوه، وبارطاجيو اللايف مع اللايف. باقي كنقول لكم لايف حيت مولفه المسابقات في اللايف. بارطاجيو لا فيديو باش حبابكم وصحابكم والناس اللي عزاز عليكم بيان سيغ هما يشاركوا. لا ما ربحتوش نتوما يربحوا هما اكيد. ومن غير هذا الشيء شوفوا حتى هما السولد اللي غادي نوريكم في هذا الفيديو، حيت شي حاجه فريمون اللي تستاهل وبزاف. شوفوا معايا البنات، هاد المره الكادو القيمه ديالو اكثر من 100 درهم. مولفه كندير لكم قسيمه الشراء ديال 100 درهم. هاد المره الكادو غيكون ساك واعر بزاف. شوفوا معايا ساك اللي اخر ثمن باش كنبيعوه في المغازان 150 درهم، 150 درهم باش كيبقى اخر ثمن. وعزلت لكم اون نوار. شوفوا معايا كتجي فيه الطرطاقه هنايا وسده هنا بالسنسله، وبيان سور البوندولير. يلا شاركوا شاركوا شاركوا، ما تعكزوش. ما عرفتي انت اللي تعكزي اللي يكون من النصيب ديالك الكادو ديال هذا الفيديو. وكيف قلت لكم ان شاء الله السحب غيكون في اول لايف ان شاء الله قريب. ندير لكم لايف اكيد غادي نعلمكم قبل باش نعطيكم الوقت اكزاكت. ما بغيتش نقول لكم دابا شي حاجه ونبدل التوقيت ولا مهم، خاصني نعطيكم الوقت اكزاكت. سي بون البنات، يلا هو توكلوا على الله ونبداو مع لي برومو ومع اول موديل في البرومو ديال اليوم. نبداو مع اول ديزاين وهو الصوندال العجيبه ديال كونفور اليغون. الصوندال اللي ما شاء الله ما كاينش اللي ما داهاش وما عجباتوش. لا سيميل هادي نعطيها لكم بالغارانتي البنات بالغارانتي. هاد الصوندال بالغارانتي بالدارجه بالغارانتي. شوفوا معايا متوفر فيها 4 ديال الالوان، 4 ديال الالوان. مي لي بوانتور ركزوا معايا في لي بوانتور، وغنعطيكم اكيد حتى البري دو برومو. شوفوا معايا البنات وركزوا معايا في لي بوانتور، ونعطيكم بري دو برومو. غتبقى لكم 150 درهم عوض 190 درهم. 150 درهم البنات، هادي انو با غاتي. وكيف قلت لكم وبالغارانتي. هاد اللون الاسود بقى متوفر عندنا فيه 38 و40 و41. هادي البنات لا بوانتور ديالهم نقدر نقول لكم ناقصه شويه، سيرتو بالنسبه للناس اللي رجليهم عامرين ديما يزيدوا نمره. سي بون، اللي رجلها رقيقه ما تحتاجش تزيد نمره، اللي رجلها عامره تزيد نمره في هاد الصوندال. ندوز معكم لثاني لون اللي هو لا كولور روز. بقى متوفر عندنا فيها 39 البنات، بياسه وحده. بالنسبه لا كولور بلو، البلو بقى متوفر فيه 39 و40.
وبالنسبه للون الاصفر بقى متوفر عندنا فيه بياسه وحده النمره 38، وكنعاود نذكر غتبقى لكم ب 150 درهم 150 درهم 3000 ريال. انا قلتها لكم بجميع المصطلحات اللي كنقولوا في المغرب. وندوزو لثاني ديزاين الروعه اللي ما شاء الله من احسن لي ديزاين اللي دخلنا هاد لا سيزون. شوفوا معايا البنات هاد الموديل اللي ماشي بزاف باش دخل، اخر ما كاين في لا كوليكسيون ديال لي صوندال اللي دخلنا. الديزاين ديال الضفره اللي دابا لا طوندونس لا سيميل. شوفوا معايا لا سيميل ولا كاليتي ديال الديزاين. هادو راه كيدخلوا ديال برا البنات. هاد الديزاين ديال فرنسا كاليتي ديالو واعره بزاف. نورمالمون راه كنطلبوا فيهم 190 درهم. الثمن الاخير جدا باش كنبيعوه هو 160 درهم. اليوم في البرومو غتبقى لكم 140 درهم 2800 البنات. هاد الصوندال ما تفلتوهاش. نعطيكم لي بوانتور. شوفوا معايا 37 38 39 40 بالنسبه لا كولور موف. دوزو لان اوتر كولور لا كولور جون. شوفوا معايا لا كولور جون الاصفر وما ادراك ما الاصفر. بالنسبه لا كولور جون متوفر فيها 36 37 38 39 40. شوف هاد الموديل مازال تلقاو فيه شويه ديال لي بوانتور بحكم ماشي بزاف باش دخل. شوفوا معايا لا كولور بلونش بقى عندنا فيها 36 37 39 40. لا كولور بيج بقى متوفر عندنا فيها 38. شوفوا معايا بعدا اللون البيج نوريه لكم في الصوره قدام عينيكم. شوفوا لا كولور بيج متوفر فيه 38 39 40 و41. الناس اللي كيسولوا 41 راه متوفر في هذا الصوندال في البيج وكاين حتى في النواغ البنات. والثمن 140 درهم 140 درهم 2800 بري ا نو با غاتي. ونعطيكم لي بوانتور اللي متوفرين في النواغ. كاين 36 كاين 37 كاين 38 39 40 و 41. يعني كاين الصغير كامل حيت النواغ كيف قلت لكم كنجيبوه بزيد. داكشي باش كتبرعوا ليا في السولد. شوفوا معايا هاد لابارتي البنات راه مغلفه. شو هنا وهنا على حسب الحطه د الرجل. شو هنا مهبره هاد لابارتي. ندوز معاكم ان اوتر ديزاين. خليكم معايا ندوز معاكم لواحد الديزاين البنات اللي ما نعاودش ليكم غادي يعجبكم بزاف. وكيف كنقول لكم شي هاد الديزاين البنات كاملين يعني والله ما محتاجين نديروهم لكم في البرومو باقي كنبيعوا فيهم وبالثمن ديالهم. مي ضروري ندير لكم لي بروموسيون. الا ما درتش لكم لي بروموسيون لي فيديو ديال لي بروموسيون انا ماشي ياسمين انا شي واحد اخر. ندوز معاكم الديزاين اللي قلت لكم. شوفوا معايا البنات هذا ديجا راه با مال دو فوا كيكون عندنا فيه غير بسيون ستوك. الناس كيجيو على قبل وما كيلقاوش وغنديروا لكم حتى هو اليوم في البرومو. شوفوا معايا بقى متوفر عندنا فيه بالنسبه للون الاسود النمره. اللون الاسود النمره عندنا هنا 37 وكاين 40 37 و 40. ندوز ليكم ان اوتر كولور اللي هو الابيض. بقى متوفر عندنا فيه بياسه وحده النمره 39 والثمن البرومو غتبقى لكم 130 درهم 2600 عوض 150 درهم. وكاين عندنا لا كولور بلون بشامبان. شوفوا معايا هذا الديزاين الرائع اليوم في البرومو 130 درهم. في هذا اللون بقى متوفر 38 و 39 والثمن 130 درهم. وندوز معكم لان اوتر ديزاين. ندوز معكم البنات لان اوتر ديزاين اللي حتى هو اليوم غيكون في البرومو. شوفوا معايا هاد الصوندال حتى هي غتكون اليوم في البرومو وبثمن زوين 100 درهم 100 درهم. نعطيكم لي بوانتور اللي باقين مع لي كولور. شوفوا معايا بالنسبه للبيج توفر عندنا فيه 37 40 و 41. ها نتوما البنات البيج 37 40 و 41. ندوز معكم لا كولور بلو. البلو متوفر فيه 39 40 و 41 لا كولور بلو.
هادو لي ديزاين اللي دابا لا طوندونس لا فورم كاري. شوف معايا لا كاليتي دو لا سيميل ولا فينيسيون ديال الديزاين. ندوزو لان اوتر كولور. ندوز معكم ديزاين لون اخر دائما مع نفس الموديل. شوفوا ليا لا كولور جون موطارد متوفر فيها 39 40 و 41. كاين لا كولور موف. لا كولور موف متوفر فيها 37 39 40 و 41. كنعاود نذكر الثمن ديال البرومو غير 100 درهم. وكاين لا كولور روز اللي بقى متوفر عندنا فيها 39 و 40. وندوزو اخر لون اللي هو اللون الاسود. لا كولور نوار بقى متوفر عندنا فيها البنات 37 39 40 و 41. ندوز معكم البنات لديزاين اخر تا هو غيبقى لكم اليوم في البرومو. شوفوا لي هذا الديزاين تا هو برومو اليوم 100 درهم. عندنا هنا لا كولور جون متوفر في 37 38 39 و 40. بالنسبه للون الاسود بقى متوفر عندنا فيه 38 40 و 41. بالنسبه لا كولور بيج صحه اختي مرحبا بك بالصحه. ضروري ديرها لك ديرها على حليمه. بالنسبه لا كولور بيج مرحبا قولي ان شاء الله باش ناخذ الكادو. بالنسبه لا كولور بيج متوفر فيها 39. بالنسبه لا كولور بلو متوفر فيها 37 39 40 و 41. وكيف قلت لكم الثمن 100 درهم 100 درهم. وندوز معكم البنات الديزاين اخر. وفي اخر الفيديو غتلقاو هاد لي ديزاين اللي كنصور لكم ملبوسين. سي بون كنت بغيت ندوز لكم كل ديزاين يعني هكا تشوفوه ملبوس. مي من الافضل نكمل معكم لي زارتيكل دو برومو وفي الاخر الفيديو ندوز معكم هكا كل موديل منه لون باش تشوفوا اكيد كيفاش كيجي في اللبسه. شوفوا معايا البنات ندوزو لا كولور الموديل اخر. سي بون كملنا الموديل اللي قبل. ندوزو لديزاين اخر اللي هو هذا حتى هو برومو اليوم 100 درهم 100 درهم. بالنسبه للون الاسود بقى متوفر عندنا فيه 37 و 38. ندوزو اللون البيج لا كولور بيج بقى متوفر عندنا فيها 37 و 39. ندوزو اللون الاصفر لا كولور جون موطارد بقى متوفر عندنا فيها 37 39 و 40. ندوزو لا كولور بلو. نتمنى ما نسالكم حتى لون حيت ما تبعتهمش. لا كولور بلو متوفر فيه 38 39. وكاينه البنات 37 و 40 و 41. سي بون البنات. اخر لون هو لا كولور روز بقى متوفر عندنا فيه 38 و 41. وكيف قلت لكم الثمن غير 100 درهم بري ان نو با غاتي. ندوزو لديزاين اخر. كيف قلت لكم لا فيديو ديال اليوم كاين البرومو وبزاف ديال لي ديزاين كلهم برومو. شوفوا معايا البنات هذا الموديل تا هو اليوم في البرومو غير 100 درهم. لا كولور طابا متوفر عندنا فيها جوج ديال البياسات 37 و 40. كيف نتوما عارفين لي برومو ما كيبقاش فيهم بزاف. كنعاود ناكد اللي لقات لا بوانسيون ديالها ما تفلتهاش. شوفوا لي هاد لا كولور نوار نفس الموديل دائما بقى متوفر عندنا فيها 38 و 39. ندوزو لا كولور بيج اللي بقى متوفر عندنا فيه 37 38 و 40. اما بالنسبه لاخر لون اللي هو اللون الموف البنفسجي بقى متوفر عندنا فيه 37 38 39 و 40. ندوز معكم ديزاين اخر. ديزاين اللي غادي يعجبكم بزاف والثمن كلشي على الثمن. شوفوا لي البنات هاد الموديل رائع. هاد الموديل البنات على ضمانتي حيت خديت فيه ما نعاودش ليكم وبزاف الناس خداو منه ب 190 درهم البنات. نورمالمون راه 210 4200 الثمن. هانتوما 210 حسبنا اخر ثمن 190 درهم. مي في البرومو اليوم كيبقى 150 درهم. خذ راحتك اختي مرحبا بك. كتسنيني نسالي ما غاديش نسالي غير ادخلي.
كيف قلت لكم البنات هذا الموديل تا هو اليوم برومو 150 درهم. بالنسبه لي بوانتور اللي باقيين متوفرين، اللون الاسود بقى عندنا فيه 37 38 و 40 فقط، 3 ديال البياسات. لا كولور كامل بقى عندنا فيها 37 39 و 41 فقط، 3 البياسات. لا كولور بيج فيه 36 فيه 37 فيه 8 وفيه 9 فيه 40 وفيه حتى 41 البنات. يلا لي بوانتور كاملين متوفرين في لا كولور بيج. وندوز معكم لا نوتر ديزاين، وكيف قلت لكم اخر الفيديو نخلي لكم هكا لي ديزاين تشوفوهم ملبوسين. بالنسبه للمشكل اللي كنطيح فيه في المحل ديما كنشرحوا لكم مين كنكون كنصور، الناس كتعنكش علاش كنحاول دائما نصور في الديبو. مي بزاف الناس قالوا لي ياسمين كنفضلوا لي فيديو من المغازان، يعني كنحسوا باللي رحنا في محل معاك. دائما مع التخفيضات. وندوزو الموديل اخر اللي تا هو اليوم في البرومو وبثمن زوين. شوفوا لي البنات هذا الموديل ميديكال ديزاين رائع، اليوم في البرومو غيبقى لكم 100 درهم 100 درهم. هذا ب 100 درهم البنات، يعني ما نعاودش لكم الثمن شي حاجه ما كايناش. البلو بقى متوفر عندنا فيها البنات 37 و 40، ديجا راه ما بقاش فيه بزاف. الغوز بقى فيه 38 و 40، هذه اللي فيه دير 40 وكاين حتى 8. واحد القضيه ما عرفتش انا بعدا، ما نعرفش مثلا دابا نتوما هنا شحال وحده كتقولي صوري لي النمره باش نعرف واش غتجيني ولا لا. دابا مثلا لو وريتكم هاد البياسه بحال هكا في الشاشه، واش تقدروا تعرفوا هذه شمن النمره؟ انا بعدا ما نعرفش من التليفون النمره، ما نعرفش، حيت كتجيني لا فوتو ما كتعطيش يعني العبار اكزاكت القياس. ما عرفتش هاد القضيه. شكون اللي منكم يعني ممكن انها تعرف لا بوانتور بحال هكا من الصوره؟ اللي ممكن انها تعرف لا بوانتور من الصوره تخلي لي كومونتير وتشرح لي كيفاش، حيت باقي ما عرفتش كيفاش وباقي ما فهمتش كيفاش. المهم البنات ندوز معكم لديزاين اخر، وكيف قلت لكم هذا 100 درهم. وغندوز لكم واحد الموديل اخر حتى هو ميديكال، راه هو كيبان لكم قدامكم حتى هو بنفس الثمن. ندوز معكم البنات الديزاين العجيب، الديزاين اللي قلت لكم البرومو اليوم شي حاجه الخيال، ياك الخيال ديال بصح. شوفوا معايا لا كولور روز بقى متوفر عندنا فيها البنات 38 و 40. هذا بقى 4 البياسات بين الالوان. الاسود بقات فيه بياسه وحده النمره 37، والكراميل بياسه وحده النمره 37. ثمن 100 درهم. ندوزو الموديل اخر. ندوز معكم البنات الديزاين اخر حتى هو اليوم برومو. هذا راه ديجا كدرتو لكم في البرومو 130. اليوم البياسات اللي بقاو غنحسبهم لكم غير 120، مع ان هذا الموديل البنات راه مخلص بكثر من 120 درهم في بلاصتو، مي ماشي مشكل، بقات عندنا فيه شي حاجه قليله بزاف. بحال دابا هاد الدان بقى عندنا فيه الموطارد في 36 38 و 40. هادو راه سوميل ميديكال. شوفوا معايا لا سوميل هادي راه غنيه عن التعريف، راه كيخدموا بها لي باغا لي دومين ميديكال هكا على حساب لي بي. كتكون فيها الخويه هادي درجل. شوف هادو دي سوميل ميديكال، شي حاجه كونفورطابل على حسابي البنات. اللي خدات هاد الصوندات تخلي لنا الراي ديالها في الديزاين. يعني كنهضر على لا سوميل راه فيها بزاف ديال لي موديل على حساب الستيل ديال التيج. بحال دابا كيف قلت لكم هنا لو جون 648 في الدان. الثمن ديال البرومو اليوم 120 درهم. ندوز معاكم البلو ولو مو. هنا عندي شوفوا معايا البنات بالنسبه للكروكو، الكروكو متوفر فيه 36 في الموف. كيف قلت لكم ما بقاش فيهم بزاف، عندنا بياسه وحده 36 في الموف، وكاينه بياسه وحده 37 في الكراميل، وكاينه بياسه وحده 37 في البيج. هادو هما لي بوانتور اللي بقاو 37 في البيج. وبالنسبه لا سيميل الثانيه حتى هي بقى عندنا فيها البلو والموف. الموف متوفر فيه 36 39 و 40، وكيف قلت لكم الثمن 120 درهم. البلو 37، البلو كاين 36 و 37 البنات. كنسجل لكم لي بوانتور مكتوبين عندي في الكتاب 120 درهم، ثمن جد مناسب. وندوزو الموديل اخر.
ندوز معكم البنات لديزاين اخر اللي تا هو غيبقى لكم في البرومو اليوم. ديزاين رائع وراقي، رائع وراقي من لا مارك. شوفوا معايا جيفانا، هاد لا مارك راه ديال برا. هاد الموديل الرائع اليوم برومو 120 درهم البنات. بقى متوفر عندنا فيه 36 37 38 39 فقط 6 7 8 و 9 4 ديال لي بوانتور 120 درهم. هاد الموديل ما تفلتوش. ندوز معكم ديزاين اخر اللي حتى هو غندير لكم فيه برومو. يلا شوفوا هاد الموديل هذا غيبقى لكم البنات 110 دراهم. شوفوا معايا هاد الموديل الرائع برومو اليوم 110 دراهم. وما بقاش عندنا فيه بزاف، بقى عندنا فيه في النوار 39 و 40 فقط. اما بالنسبه لا كولور بيج بقى فيها 40. ندوز معكم لاخر ديزاين في البرومو ديالنا اليوم. خليكم معايا ما تمشيو فين. ندوز معكم لاخر ديزاين في البرومو ديالنا اليوم. ديزاين اللي غادي يعجبكم بزاف بزاف بزاف، وانا خليته لكم هو الاخر. شوفوا لي البنات اليوم هذا الموديل حتى هو في البرومو 150 درهم. 150 درهم عوض 190 درهم. بقى عندنا فيه 39 في الاسود بياسه وحده. بالنسبه ندوزو اللون الثاني الغوز، لا كولور غوز هو بيج غوزي البنات. شوفوا معايا ركزوا في اللون. هنا مكتوب عندي غوز في الكرتونه، مي هو راه كيجي بيج غادي شويه النيود غوز. بالنسبه لي بوانتور اللي بقاو 37 و 41. وندوز معكم الكراميل. الكراميل بقى متوفر عندنا فيه 39 40 و 41. وخليكم معايا وندوز باش نوريكم لي زارتيكل كيفاش كيجيو ملبوسين. معايا البنات هنا عزلت لكم من كل ديزاين بياسه عشوائيا، يعني كل موديل عزلت منه لون. وكيف كنقول لكم دائما راه جميع الالوان كيجيو زوينين. شوفوا معايا بالنسبه لهذا الديزاين عزلنا لا كولور موف باش تشوفوها كيفاش كتجي ملبوسه. ديزاين زوين بزاف واكيد لا كاليتي توب. واليوم مع ثمن البرومو شي حاجه ما كايناش. شوفوا معايا البنات بالنسبه لهذا الديزاين عزلنا لكم لا كولور جون موطارد كتجي خطيره في اللبسه. شوفوا كتفتح الرجل. لو جون موطارد كيعجبني بزاف في اللبس، يعني كيجي لا مع الناس اللي لابو ديالهم بيضاء لا مع الناس اللي لابو ديالهم سمراء. وندوز معكم لهاد الديزاين. بالنسبه لهاد لي ديزاين راه بثلاثه بيوم البنات راه حطيتهم لكم 100 درهم. هادو اللي كتشوفوا ملبوسين ميم هاد لو موديل 100 درهم. هنا لا بوانتور 38 عندنا. شو كنحاول نعطيكم النمره باش تاخذوا فكره. بالنسبه للناس اللي كيلبسوا لا بوانتور 38 يعرفوا يعني القياس كيفاش كيجي في الرجل. بالنسبه لهذا الموديل راه بقى متوفر فيه هذا اللون والبلو كيف ديجا وريتكم في اول فيديو. وندوزو الموديل اخر. نشوفوا معايا البنات بالنسبه لهذا الديزاين عزلنا نصوروا لكم لا كولور نوار ملبوسه. ديزاين رائع. هاد لا فورم كاري راه كتجي زوينه في اللبسه وديجا لا طوندونس البنات. وندوزو لان اوتر كولور و ان اوتر ديزاين. وهنا عزلنا لا كولور بيج. بالنسبه لهذا الموديل الرائع والراقي هذا في البرومو كيبقى لكم 140 درهم. هاد الديزاين البنات ما تفلتوش، سيرتو الناس اللي لقاو لا بوانتور ديالهم مازال ديسپونيبل. شوفوا معايا بالنسبه لهاد الديزاين اللي تا هو في البرومو ديال 100 درهم تا هو كيجي زوين في اللبسه. وهنا عزلنا لكم لا كولور نوار باش تشوفوها كيفاش كتجي ملبوسه. وندوزو لهاد الديزاين الرائع اللي تا هو في البرومو و غير 130 درهم عوض 150. هاد الموديل البنات تا هو كيجي راقي ورائع في اللبسه. وندوزو الموديل هاي البنات بالنسبه لهاد الديزاين كيفاش كيجي في اللبسه شي حاجه خطيره بزاف. واليوم في البرومو غير 150 درهم. وندوزو نوريكم مازال ديزاين تا هما كيفاش كيجيو ملبوسين. وندوزو هنايا لهاد الصوندال الميديكال الرائعه. شوفوا كيفاش كتجي حتى هي في الرجل شي حاجه خطيره. واليوم مع الثمن ديال البرومو 100 درهم بري ا نو با راتي. وندوزو هنا الموديل ديال الصوندال الرائع اللي في البرومو اليوم غير 150 درهم. هادو كونفورطابل البنات بزاف بزاف بزاف، يعني كيف قلت لكم شي حاجه على حسابي. ديزاين من كنجربو راه كنعطيكم رايي فيه. هذا واعر ما تفلتوش. وندوزو لاخر ديزاين. شوفوا معايا هاد لي صوندال اللي كيجيو هكا مقبوطين في الرجل بلا كتجي فيهم السمطه القداميه او نوار
والسنطه اللي في الخلف اون كامل. شو هانتوما البنات في الكامل. ولا سوميل كيف قلت لكم بلا هذا تا هو اليوم في البرومو 110 دراهم، وغيكون اخر ديزاين غادي نختموا به الفيديو ديالنا اليوم. حتى لهنا كنقول لكم بسلام عليكم، تهلاو لي في ريوسكم. نتمنى لا برومو اليوم تكون عجبتكم بزاف، واكيد غادي تعجبكم، واكيد يعني ما شاء الله راه كاين موديلات متنوعه وكاين دي بوانتور تقريبا كاملين. الا ما لقيتيش في هذا الموديل غتلقاي في هذا الموديل. المهم ضروري انتي تكوني من الناس اللي غيستافدوا من لي برومو من ماغازانكم فوغان ديليغونس بصحتكم وبراحتكم، بالصحه والراحه لاي وحده منكم اكيد. وما تنساوش تشاركوا في المسابقه اللي حطيت لكم. حظ موفق لكم كاملين ان شاء الله. المره الماجيه اون فوا يكون عندنا لايف غادي ندير لكم فيه الصعب، ماشي ما غنتعطلش عليكم بزاف، باش ان شاء الله ندير لكم الاعلان على الرابحه ديالنا من هذا الفيديو كيف قلت لكم. يلا البنات بسلام عليكم. غنخلي لكم الارقام باش تواصلوا معنا. كيف قلت لكم الرقم 0665 راه فيه الواتساب وفيه حتى التليجرام، يعني اللي بغات تواصل معنا سواء واتساب سواء التليجرام راهم ديسپونيبل بجوج، سواء ابل راهم كاينين. والمتجر كيف عارفين راه كيتواجد في جوهرة سيدي مومن اون فاس مع جامع الجوهرات دار البيضاء الكبرى، وتوصل اكيد جميع المدن المغربيه. بسلام عليكم، تهلاو لي في ريوسكم. نتلاقاو ان شاء الله في اقرب فرصه، ومازال غادي يكون عندنا بزاف ديال الفيديوهات زوينين.